الربع جنيه ده مقابل الساعة دي. أنا النهاردة وصلت من ربع جنيه مخروم لاسطوانة عشان أعرف إيه الأحسن، الفلوس ولا المقايضة؟ السوق ديانا النهاردة بنحاول نعرف المقايضة ليه ما نرجع لهاش. سؤال بسيط، ليه ما نرجعش لزمن المقايضة؟ علشان سلع كترت، الحاجات كترت قوي، فبحس ان اللي هو بقى كل حاجه ليها قيمتها والقيمه بتبقى معينه قوي، والطريقه اللي الحاجات بقت متسعره بيها بتبقى اللي هو اكرت قوي. لو عايزين نبدل موبايلك تبدليه بايه؟ سفر شهر مثلا. موبايلك باللي عليه ولا موبايلك من غير؟ موبايلي باللي عليه. باللي عليه مقابل سفر شهر للموزمبيق، تمام؟ يعني ممكن، مش مشكله. لو عايزين نرجع لزمن المقايضة، هل دي فكرة كويسة ولا فكرة وحشة؟ طبعا. احنا عندنا في سوق اسمها شنشنة. شنشنة؟ ايه ده، دي معلومة حلوة جدا. كلمة تشينج. ده كمان انت عارف الشنشنة ان انت ممكن تحلق ببيضتين مثلا. ما تعرفش كده؟ لا، احلق ببيضتين؟ طبعا. انا بعرض الربع جنيه ده مقابل الساعة دي. ماشي وانا موافق. وانت موافق؟ متأكد؟ ايوه موافق. دي كارتيه دي. يلا بينا يلا بينا. شكرا. هنحاول نبدل دي بحاجة تعجبنا من هنا. طب ما تبدلش معايا حاجة، انا عايز حاجة اعلى، حاجة الناس لما اوريها لها يقول لك ايه ده، الله، ابدلها معاك. طب الساعة دي نبدل الساعة، هنبدل الساعة دي بساعة أكبر. مش شغالة؟ لا شغال. شغالة والله؟ طب سلم عليا واحنا بنعمل الصفقة. هتبدل معايا ايه بإيه؟ شنط ساعة. شنط بالساعة؟ اتفقنا. اتفضل. شكرا. يلا مع السلامة. أقدر أبدل دول معاك بحاجة؟ تقدر طبعا. تقدر تديني ايه مكانهم يبقى قيمته أعلى شوية؟ يبقى قيمته اعلى شويه. طب الفاينل اللي هناك ده صعب؟ واحد اسطوانة. يلا بينا. يلا بينا؟ يلا بينا. جود. جامد جدا. شكرا يا يوسف. على راسك. برنس. للاسف اكتشفنا ان المقايضه مش حاجه سهله، لان هي بتتطلب ان الشخص اللي قدامك يكون محتاج السلعه اللي معاك والعكس صحيح، فلو ده ما حصلش مش هتحصل الديل. ثانيا مفيش معيار للقيمه، يعني التليفون زي ده يعمل له كام كيلو طماطم ولا كام كيلو جبنه ولا ايه بالظبط. ثالث سبب، لان انت مش هتعرف تخزن القيمه، لان انت مش هتعرف تحوش، لان حاجه زي دي لو حوشتها ممكن تبوظ او تسيح، لكن الفلوس ما بتبوظش ولا بتسيح.